أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین، آج انشاءاللہ تعالی درود شریف مکمل سیکھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمزہ لام زبر اللام کھڑا زبر لا آمین پیش ہم. اللہم میم زبر ما اللہم صاد لام زبر صلام زیلی اللہم صلی عین زبر ع لام کھڑا زبر لا اللهم صل على میم پیش مو حمیم زبر حم میم زبر ما دال دو زیر دیم او زبر و عین زبر ع لام کھڑا زبر لا اللهم صل على محمد وعلى کھڑا زبر لام زیلی میم پیش مو حمیم زبر حم میم زبر ما دال دو زیر دین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. یا زبر کا میم الف زبر ما کما صاد لام زبر صلام یا زبر لی زبر تا صليت عين زبر لام کھڑا زبر لا على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على زبازر إب را لزبر را ها يا زر هي زبر ما إبراهيم أو زبر و عين زبر لام کھڑا زبر لا إبراهيم وعلى کھڑا زبر لام زیلی زبازر إب را لزبر ها يا زر هي ميم زبر ما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. حمزة نون زيد نون زبرنا يا زبركا إنك زبرها ميم يا زيرني دال میم پیش دم میم زبر ما جیم یا زیر جی دال دو پیش دم انک حمید مجید اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لام زبر اللام کھڑا زبر لا امیم پیش ہم میم زبر ما بالی زبر با وقف ذرك اللهم
بارك عين زبر لام خڑا زبر لا اللهم بارك على ميم پیش مو حمیم زبر حم میم زبر ما دال دو زیر دیو او زبر با عین زبر لام خڑا زبر لا وعلى لخڑا زبر لام سیلی وعلى آلی میم پیش مو حمیم زبر حم میم زبر ما دال دو زیر دین محمد یا زبر کا میم الزبر ما کما با زبر با را کاف زبر رک تا زبر تا کما بارک عین زبر لم کھڑا زبر لا اللهم صل بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على زبازر إبو رالي زبر هيا زر هي ميم زبر ما إبراهيم أو زبر با عين زبر أم خڑا زبر لا وعلى لخڑا زبر لام زلی لبی بازر إبو رالي زبر هيا زر هي ميم زبر ما وعلى آل إبراهيم حمزة نون زير إن نون زبرنا كاف زبرك إنك ها زبرها ميم يا زر مي دال دو پیش دم ميم زبر ما جيم يا زر جي دال دو پیش دم إنك حميد مجيد واكفر اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدق الله العظيم